كنت ان انتصر بميداليه، ولكن انتصرت بقضيه، وهذا شرف لي. لما نشوف الفلسطينيين فرحانين بيا، لما نشوف ان الكيان الصهيوني غضب من هذا الانسحاب، فهذا لي شرف واعتز به، ولن ارجع عن قراري وان كلفني الامر ما لا اطيق. Bon، normalement نفس القرار، parce que هذه قضية فلسطينية، فهمت؟ احنا قضية فلسطينية قضية مقدسه، وان شاء الله يعني واحد ان شاء الله ما يطيحش في هذا ال cas. ربي ان شاء الله ينصرنا وما نطيحوش في هذا المستوى، يعني ما يطيحش، ما يروحش الواحد تعبو هكذاك، ولما لا ربي يوفق ان شاء الله كل واحد. اللي هذه هي القرعه، قرعه، c'est ça، القرعة هذه هي جاية كيما هكا باش تحضر تحضر تحضر. كان ناس خرجت positif Covid ما لعبش، c'est ça، كل واحد واش كتب له ربي سبحانه، هذه هي.